باتريك عقل، العقل بيخترق. I love this game رودريك عقل. رودريك عقل بيطلع ال fast break، بمرر للرستم. ذكية جدا تمريرة رودريك عقل. رودريك عقل حلو كثير ال assist and one. نزل فارق جوليان خزوع. I love this game. رودريك بينطلق ال fast break، بيمرر لارون هاربر وهاربر بيسجل. رودريك عقل، رودريك بيخترق بيخترق، بفضي لديشون سيمز، سيمز بيسدد على ال arc. لا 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 لا، مش معقول اليوم. رودريك بفضيه لديشون سيمز يلي بيسدد على ال arc، ممتاز سيمز. 4 rebounds لهلا لجوليان خزوع. لا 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 لا، I love this game. شو حلوة يا عقل. ولا مرة الفريقين التقوا مع بعض. لحظة بالإعادة، عقل رودريك بيعمل control، بمرر لسيمز. I love this game. arc على arc، 3 points ما بينجح. ال rebound بيوصل من رودريك عقل لارون هاربر وهاربر بيسجل. يا خزوع بأمن ال screen لرودريك عقل. جوليان من المسافة المتوسطة بيسجل، بيلعب ال pick and roll لبرا. رودريك عقل، رودريك بيطلع على ال fast break مع اقصى سيرته. I love this game جوليان خزوع. ال rebound الخامس للرستم وديشان سيمز. fast break مع رودريك عقل اللي بيمرر لديشان سيمز، سيمز بيسجل على ال arc كمان. رودريك عقل بيخترق، بيعطي جوليان خزوع and one لجوليان. تمريره ممتازة من رودريك عقل و and one لصالح اللاعب الارتكاز اللي بنلعبه بالعادة. كيف ال block shot، رودريك عقل هو اللي بيلتقط ال rebound. fast break والرستم. I love this game. بيسدد ما بينجح بالمحاوله، بيلتقط ال rebound، مررها لهاربر يلي بيسدد على لا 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 لا. من الجهة الثانية رودريك عقل يلي بمرر لديشان سيمز وسيمز بيسجل. بيقطع الكره ورودريك عقل بيقطع ال fast break. ذكية تمريرتك يا عقل. ال assist الرابع لرودريك عقل، بيلتقط ال rebound وبينطلق بسرعة بال fast break اللي رستم بيعمل control وبيسجل نقطته الرابعة. بينقلها لجهة الي رستم يلي بيسدد عن ال arc والرستم كمان عم ينجح. رودريك عقل بيخترق، العقل بيعطي جوليان خزوع and one لجوليان، نقطته الرابعة لجوليان خزوع والتمريره الحاسمة لرودريك عقل يلي لاقى طريقه للسله بشكل ممتاز، فضية بشكل كامل لجوليان. رودريك لإلي رستم، رستم بيسدد على ال arc وبيسجل الي بال figures بالنقاط لحسين الخطيب. I love this game. بمرر للايوبي، الايوبي بحاول ينقلها لمازن النايدي. رودريك عقل بيقرا التمريره وبيروح ليسجل ال lay up بنجاح. مقطوعة من رودريك عقل، unsportsmanlike foul، لكن بيرجع بيوصلها لجان عبد النور مش لفترة طويلة. مقطوعة كوينسي دوبي بيروح على السلة وبيسجل نقطته الخامسة. جوليان خزوع ال rebound السادس لإله بالمباراة، لكن اتت قوية جدا. كمان مقطوعة رودريك عقل بطلع fast break. دوس اصغر بيبرم كمان مقطوعة، يعني بيسدد على ال arc ما بينجح بالمحاولة. العقل بيلتقط rebound وبينطلق بسرعة بال fast break. الي رستم بيعمل control وبيسجل نقطته الرابعة. الي شمعون بينطلق كمان من الجهة الثانية، كمان ما بينجح بالمحاولة. ال rebound لصالح رودريك عقل لجو فوجل، جو فوجل بيمرق على السلة ما بينجح بالمحاولة. ال rebound دفاع لصالح رودريك عقل. جارد الدور بيسدد على ال arc ما بينجح بالمحاولة. rebound رودريك عقل، فريق الحكمة عم يحاول يعمل break. رودريك عقل، رودريك بيخترق السلة وبيسجل العقل بطريقة ممتازة نقطته التاسعة. العقل تحت الضغط بيسجل العقل، مع العقل بيلعب على السلة وبيسجل أولى نقاط المباراة. رودريك بيخترق العقل وبيسجل رودريك عقل. رودريك بيخترق العقل بلاقي طريقه بشكل ناجح. رودريك عقل بيستلم العقل بيسجل رودريك عقل. حكمة اللي عنده 6 ثواني مع الهجمة. رودريك عائل بيسدد المسافة المتوسطة وبيرد سريعا على سلة السعيد. رودريك عائل، رودريك بيسدد المسافة المتوسطة وبيسجل العائل نقطته الثامنة. متبقي لهاربر، بمرر للعائل، عائل بيقترب بيسدد المسافة المتوسطة وبيسجل رودريك عائل. العقل تسديده ثلاثية بسجلها رودريك. ليه الرستم بيخترق بيعطي العقل يلي بيسدد عن ال arc والمحاوله الثلاثية ناجحة. العقل بسدد وبسجل العقل عن ال arc. كمان جوليان بمرر لرودريك عقل، رودريك عن ال arc بسجل العقل. كمان جوليان بمرر لرودريك عقل، رودريك عن ال arc بسجل العقل. دوبي لرودريك يلي بسدد على ال arc وبسجل العقل. ستيتس ديشان سيمز بمرر لرودريك عقل يلي بسدد على ال arc والعقل بينجح بالمحاولة الثلاثية وكرتون بلانتيس. ديشان سيمز بمرر لرودريك عقل يلي بسدد على ال arc والعقل بينجح بالمحاولة الثلاثية وكرتون بلانت. بس البوجي ومارك ساليرز من جهة فريق المتحد، ورودريك عقل بيضرب من المسافة. توصل لرودريك عقل، منه لديشان سيمز، ثانيتين متبقي، تسديدة العقل بسجلها العقل، كان بعد عنده يعني هاربر كمان، ارن هاربر بيخترق بفضي لرودريك عقل يلي بيسدد على ال arc. العقل بيسجل اولى نقاطه بالمباراة. الفارق عم يتقلص لنقطة واحدة، النتيجة عم تصير 3-2 وكمان سلة. كوينسي بفضي للعقل، عقل بيسدد على ال arc وبيسجل رودريك. بوجهه في مات فريجي، رودريك بسدد على ال arc، العقل يا عقل يا عقل.